والسلام عليكم، معكم سارة في قناة سارة خالد. قبل ما نبدأ الفيديو سووا لايك شير سبسكرايب وزر التنبيه. إذا انتم بها من القناة وهم بقى في المكان وخليكم يا حبيبي. كحن بومز ما ادري دي وخلنا طلعوا ونرجع لكم. ودخلنا كذا اوكي مش بنينا خلاص. قومي قومي خلاص. خلاص والله تعبنا. عندي ثلاثة. Oh my god. أنا عندي سؤال للمعلمين والمعلمات، ليه يدرسونه؟ خلاص مو لازم تسوي اختبار تجريبي، مو لازم اختبار كذا. هم بيقهروني بيوروني ليش. هنا نجرب دي. لا دي هذه بس نجرب دي يعني كل واحدة. خلاص يا بنت. ليش بادي كذا ميتة؟ معوقة انتي. بسم الله. وين انا؟ خلاص تعبت. الله لا يبلانا فيكم. خلاص. وين انا وين؟ اطلعي. نجرب ايش؟ نجرب ذي again. لا ذي صعبة، نجرب ذي. يا ربي حيكون صعب. اسمعي حوصل يمكن شيء أوريكم. باي. وش كيف كملت بس كذا. بسم الله. هنا والله تعبت. كنت مش شايفين أصبح أوريكم. كنت عندنا ما أدري وأنا هنا بس. أوف يما. قومي انتي كان. لا والله تعبت. أرجع لكم بعد سنة. باي. وفي ناس شوفوا كيف كملت وين. والله بغيت أطيح. طيحت يا ربي. هذه كله أنا كملته بدون مساعدة أحد. تعبت. هذه السنة أول سنة أكمل، باقي سنتين أرجع لكم. يلا مع السلامة. ورجعت لكم بس ما كملت. أصبروا، هذا اللي وصلوا وهذا لسه. هذا وين وذولي وين؟ حسبت ذا أطول من ذا. يا بكمل السنتين لسه باقي شوي وما استلموا. وبعد بقول لكم شوفوا الرسائل حتى ما فكتها. 99 رسالة. يا جماعة هي لاحظ كذا شكل باقيلي. Oh my god تعبت. اوف يومه ما تجيني عين ولا جلطة. خايفة لو أطيح. بعيد من جديد. أصور بلقط الشاشة عشان فيها أصلا بلقط الشاشة. راقد الكيس خلاص. الوقت كله يعني قصدي أشياء بتروح مع أغنية حزينة ولا أصبر بروح أدور على أغنية حزينة ورجعت. يلا لقيت. يلا 1 2 3. أخيرا وليس أخيرا. الحين نكمل ذي. هذه كمان خلينا نجربها. سنة وارجع لكم. يلا مع السلامة. الحمد لله مرت السنة. اصبر. لا طيح. الحمد لله.
يلا نروح مكان سنة سنتين يلا مع السلامة. وبس كمان سنتين شوفي هذه حزينة وحظك بس كأنك نادم. أنا أعطيك حين معك حسابي. أوكي يلا بسم الله الرحمن. لا إله إلا الله. ويلي ما يجري أصبر وتنتبهني أصبر أنت أبدا وجهي. ما حد يطيحني هذه حياة حلوة. بس إيش داخل. هلو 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 جسمي كذا شايفيني. حلو حلو بسم الله. اوكي ايش نجرب ذي. نجرب صغيرة كبيرة. نجرب الكبيرة. نخلص شوية عشان نجرب. وش ذا خلص بسرعة. ايش ذا ايش ذا ايش ذا. في ناس كسروه. لا ما أدور فيه. نجرب ذي. شو هذي ما أقدر أنط عليها. يلا سوولي شيء. ما في شيء. ما في طق زر. ما في شيء. اوكي عادي حلو. شو قاعدة كذا. هنسبح. واحد اثنين ثلاثة. ميت دي. واحد اثنين ثلاثة. وي ايش بقى قاعدة كذا. مجنونة انتي. أعوذ بالله. طلعوني بطة خلاص طفشت. ايش هذا. خلينا نفكر رسايل. اوه ماي جاد الحمد لله فكيناها. أول كانت مقفلة. جربنا كل شيء. باقي هذا جربنا دي بس ما جربنا دي. يلا نجربها. خلاص أرجع لكم. ما أعرف عندي كذا بس جماعة توي ألاحظ شوفوا. قوم شوفت كذا. ما لازم أيدي أو أي شيء بسرعة. أوكي جربنا ذيك اللي ما أدري أنا عشان راحت. هذه الحين جاية. جربنا ذي. اصبروا لازم نجرب وقتها الثانية لأن كلنا نسباب. وجربنا ذي وجربنا ذيك الفوقية. الحين نستنى ذي. نستناها ونرجع لكم. نحلق فوق ونرجع لكم. قبلها نطير ونرجع لكم. ماي جاد بسم الله الرحمن الرحيم. بنطيح. خلاص واحد ننتحر. واحد اثنين ثلاثة. وي مرة يضحك. اوكي وكذا جربنا كل شيء بس هذيك ما جربناها. ولازم تسوي لايك شير سبسكرايب وزر التنبيه إذا تبين نشر القناة ونشر المقطع كل مكان. ومع السلامة.